السلام عليكم أصدقائي أعزائي الطلبة والطالبات الأفاضل والفضليات. الفيديو السابق خليناها في دوزيام تيوغيم دي زومورفيزم. هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي ندير فيه تخوازيام تيوغيم دي زومورفيزم. وقبل ما ندخل التخوازيام تيوغيم دي زومورفيزم كما العادة خصني نذكر بداكشي اللي هضرت عليه في الفيديو السابق، ونحاول نزيد إلا كاين شي روتوشات ولا كاين شي فينيسيون نحاول نفيني داكشي اللي داز. قبل ما ننطلقوا اللي مازال ما تابوناش يتابونا ويفعل جرس الاشعارات. فوالا، في الفيديو السابق كنا كنستخوينا النيزومورفيزم. انا شحال ديال الطلبه عاد يلاحظوا واحد الطريقه باش تنخدم، هو انني تنحط دابا الخدمه اللي تنخدموا بها واللي معروفه تيخدموا بها كلاسيكيه، هي انك تحط تيوغيم وتدير لا بروف ديالها. انا هاد الخدمه ما تنخدمش بها، انا تنبغي نمشي مع الطالب باش اننا نكون نستخويو التيوغيم ولا بروف دقه واحده. يعني تنحاول تناقش، انا يعني تناقش تيوغيم دي زومورفيزم، ملي تناقشها راه تناقشها جلوبالمون بالبروف ديالها بها هي، وتنحاول نسيبلي على لي زيبوتيز اللي عندي والكونكلوزيون اللي تنوصلو. يعني الطريقه باش نخدم راه ماشي هي ديال اينونسي التيوغيم ودير لا بروف، لا، طريقه اوترومون. هادي لاحظوها الطلبه في الخدمه ديالي. دونك انا حتى نحاول نخدم بواحد الطريقه بحال اللي زعما حنا اللي غادي نكونسترويو ديك التيوريم، حنا اللي كونسترويناها باش نحسوا بها وتنذوقوها. اما الا مشيتي قلتي لي سوا طا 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 الوغ طق ما عادش تذوقها. ولكن ملي تحاول انت دير راسك بحال تقول انت اللي كونسترويتيها وكتشوف كيفاش الامور تدوز، تكون الامور وهذه هي الطريقه اللي تعتمدوها عالميا الان في العالم ديال النهج. تيقول كاين الكفايات والاهداف. دابا هذه تعتمد على الكفايات ديالك، يعني انت تعرف لي كلاس، تعرف لي جروب كوسيون، يعني انت تعتمد على الكفايات اللي عندك وتحاول منهم تيكزيبي دي ريزولطا كبيره. بحال دابا مثلا التيوريم البروميير تيوريم دي زومورفيزم، هذه الطريقه المعتمده اللي ولات جديده. هذيك الطريقه لا ميثود كلاسيكيه ديال انك اينونسي التيوريم ودير لا بروف وتفهم لا بروف، هذيك كلاسيكيه. دونك دابا حنا خصنا نمشيو نواكبوا المستجدات اللي غادي بها العالم. كما قلت لكم نعاود ندير شي روتوشات على داكشي اللي هضرت عليه في التيوريم دوزيام تيوريم دي زومورفيزم. كنا هضرنا على ديك اش بوان كا، وكنت نقول واحد الهضره بان هاد اش بوان كا قلت لكم بانني راه ما عنديش نحتاج باش انها تكون ديستينغي. المهم سو جروب، هادي راه سو جروب دو جي، ما عنديش مشكل انها تكون ديستينغي ولا ماشي ديستينغي افيك اش ديستينغي فيها. هادي عندي مهمه، هادي خصك تمونطرها، يعني عفاك خصكم تمونطريوها. الا كنت ما مونطريتهاش مونطريوها مابقيتش عاقل. دونك شنو كنت قلت لكم في لا كونستركسيون ديال لي زومورفيزم، تنهضر على اش بوان كا كوسيونتي باغ اش، وتناخذ واحد اكس بار. قلت لكم ملي تناخذ واحد اكس بار كاين هنا، تناخذ واحد اكس بار كاين هنا. كنت قلت واحد الهضره، مي رجعت طلع الفيديو حيت ملي تنلوح الفيديو ما تراجعوش، حتى تنحطو في فلاشين عاد تنبقى نشوفو معاكم بحالي بحالكم. يعني اول مره كتشوفو نتوما حتى انا اول مره كنشوفو. مشيت تراجعو وشفت راسي بانني كنت نقول هنايا، كنت نقول في هذا الاكسبار تنقول ان كلاس موديلو اش بوان كا. هذه ما خصنيش نقولها حيت عندي انا ان كلاس موديلو اش، حيت ملي تكون عندي جي كونسيونتي باغ اش وعندي واحد الاكس بار كاين في جي كونسيونتي باغ اش، راه تنهضر على اكس بار موديلو اش موديلو سو جروب ديستينغي. هاد الهضره كنت نقولها هي راه ما صحيحاش، ماشي ما صحيحاش، ما عندهاش معنى، يعني اون سونس. دونك اكس بار ملي تنهضر على اكس بار، راني نيشان خصني نهضر على اكس بار موديلو اش باينه، حيت هي اللي عندي ديستينغي، في اش بوان كا. خصني نهضر على اكس بار موديلو اش. وقلنا لي اكس فين كاين؟ اكس هو اللي كاين في اش بوان كا. الا كان اكس كاين في اش بوان كا، هاد الاكس هذا اللي يكون تيساوي اش بوان كا، هي هذه اللي كنا درنا. وهنايا هي اللي خلاتنا اننا هنايا يوقع لنا واحد الخلط. دونك هنايا في اش بوان كا لو توفا شنو تساوي هي اش كا، هي اش كا فوا اش، حيت موديلو اش و اش ديستينغي. هاد ليكاليتي ديال اش ديستينغي شنو كتعطي لك ليكاليتي؟ الا كان اش ديستينغي دون جي، راه هادي كتعطي لي هي اش فوا بتيت اش بوان كا. فوالا، وقلت لكم بان هادي هي خلاص، هذا هو الليمون ديال الكبيره، هذا هو الليمون ديال هادي. وقلت لكم بان هاد اش فوا اش راه هي اش، راه باينه. حيت دابا جي فوا اكس افيك اكس ابارتينا جي راه هي جي. دونك هادي راه كتساوي لي اش فوا كا، اللي هو كا فوا اش. وراه هذا هو الكلاس ديال كا، هذا هو الكلاس ديال كا.
الكلاس ديال ك راه موديلو اش حتى هو. هذا راه الكلاس ديال ك موديلو اش افيك ك ابارتيان ا ك. دابا حنا ملي كنا تنهضروا باش منبقاوش ندوخو، راه ملي تنهضروا على الكلاس ديال واحد ليليمون، هذيك ليمون راه كيلكونك كيك سوا اكس ابارتيان جي، راه يمكن لك تهضر على الكلاس ديالو سوا موديلو ك سوا موديلو اش اللي بغيتي. دونك انا ملي خرجت لي هنايا ك فوا اش، دونك هاد لا كلاس ديال هاد ليليمون اللي كاين في ك راه هو سيتين كلاس موديلو اش، لحقاش خرجت لي ك فوا اش. يكون خرجت لي بتي كا فوا كغون كا تكون كلاس موديلو كا. دونك هنايا كنت نقول واحد الجمله، تنقول بانني تنحول ان كلاس موديلو اش لان كلاس موديلو كا. الجمله هذه تنسحبها، ما كايناش. يعني التحويل ديال انا علاش قلتها، لحقاش هذه القضيه عندي في التخوازيام تيوريم دو زومورفيزم. في التخوازيام تيوريم دو زومورفيزم تنكونستري واحد لي زومورفيزم اللي تيدوزني من لي كلاس موديلو اش لي كلاس موديلو كا، كيكون عندي كا و اش بجوجهم ديستينغي. في هذه الحاله انا علاش بقات لي ديك الفكره ديال التخوازيام تيوريم دو زومورفيزم وحطيتها هنايا. دونك هنايا ما عندناش ديك الدوزه اللي كنت نقولها، تنحول ان كلاس موديلو اش ان كلاس موديلو كا. اللي رجع للفيديو دابا يرجع في الفيديو السابق اللي هضرت فيه، راه كنت نقول هذه الجمله هذه ديال ان هذه تندوز من ان كلاس موديلو اش. هذا هو الكلاس موديلو اش، هو هذا اكس بار، هذا موديلو اش، يعني تنديرها هنا فوق ديك اش صغيره زعما نسبه اولا باعتباره كلاس نسبه الى اش. راه كنت نقول ان كلاس موديلو اش ندوزو ان كلاس موديلو كا. لا، راه تنبقى ديما في اش، هذه القضيه كاينه في التخوازيام تيوريم دي زومورفيزم. فوالا. دونك كيفاش ما يبقاش عندكم لبس، دابا اللي رجع للفيديو السابق غادي يلقى هذه الملاحظه هذه، هي اللبس هنا ما عادش يبقى فيها. دونك شنو القضيه هنايا فيها، هي اننا خدينا وهاد كابار شنو تتساوي. هاد كابار راه هي اف ديال كا افيك اف، هو ديك لومورفيزم اللي خديناه غادي من كا ا فالور دون اش بوان كا كوسيونتي بار اش. حيت هذا تيهز لي واحد الكابار وتعطيلو شنو، تعطيلو كابار، تعطيلو الكلاس ديالو موديلو كوا موديلو اش. تيهز كا وتعطيلو الكلاس ديالو موديلو اش، كابار موديلو اش. فوالا. دونك هذه هي اف كا ايكالا كابار. دونك هذه عندي ان كوريسبوندونس. دونك حصلت انني عندي ان كوريسبوندونس اونتر هاد لي دو انسومبل. دونك عندي ان ابليكاسيون بيان ديفيني. لا بيان ديفينيسيون باينه شنو هي، قلنا لكم اف bien défini. إذا كان ك إيكال ك بريم، راه باينة راه ك بار إيت إيكال ك بريم بار. هذه راه منطقية، ولكن لا ريسيبروك ني با فغي، راه شرحتها لكم في واحد الفيديو. ولا كان ك بار إيكال ك بريم بار، هذه هي اف، هذه هي اف دو ك إيكال اف دو ك بريم. اف دو ك بريم. دونك اون لا بيان ديفينيسيون ديال اف. دونك هاد اف ايت ان هومومورفيزم، راه حتى هي باينه باش نوضيها هومومورفيزم بيان ديفيني اي سورجيكتيف. لا سورجيكسيون منين جاتنا من هنا، خدينا واحد الاكس بار كاين هنا، ها هو كيلكونك تكتب على هذا الشكل هذا، ولقيناه تيساوي لي، ها هو لقيناه تيساوي لي كابار. بقيت غادي راه جيت من هنا وضربت، هذا هو الباركور، ولقيتو تيساوي لي كابار. والكا راه فين كاينه في كا. دونك هو اف دو كا. حيت شنو هو، شنو هي اف دو كا تعطي لي كابار. دونك كاين واحد لونتيسيدون كا. نتمنى الفكره تكون وصلت بواحد الشكل واضح جدا. راه لحد الساعه ما بقاش حتى شي لبس هنايا في هذه المساله هذه هي، وغادي نكون ساليت التذكير اللي بغيت نذكر. دونك جي ان كوريسبوندونس، وخلاص ملي توصل لهاد الحاله هادي تنجبد الكيغ، تنقول الكيغ ديال هاد اف شكون هو. الكيغ دو اف ملي تنحسبو تيعطي لي هو اش انتر كا، راه مونطريطو. وتنقول راه كا كوسيونتي بار الكيغ دو اف اللي هو اش انتر كا اي تيزومورف ا اش بوان كا كوسيونتي بار اش. تيزومورف ليماج، والايماج هي اش بوان كا كوسيونتي بار اش، لحقاش اف اي سورجيكتيف. دونك غادي نكون ساليت رابيد، درت فيه واحد القسم ولا قسمين هنايا باش ندخل التخوازيام تيوريم دي زومورفيزم. التخوازيام تيوريم دي زومورفيزم باش متبقاوش تدوخو. في البروميير تيوريم دي زومورفيزم ما عنديش شي جروب ديستانغي. عندي اف هومومورفيزم غادي نرجع جي بريم وصافي، ما عندي لا جروب ديستانغي لا والو. وتنقول راه جي كوسيونتي بار كير اي تيزومورف ا ليماج. هادشي اللي عندي. دابا في الدوزيام تيوريم ديال الزومورفيزم زادوا لي شي حويجات، زادوا لي اش ديستانغي وكا ما ديستانغي ما والو، هي عاديه. دابا التخوازيام تيوريم دي زومورفيزم عطاو لي اف هومومورفيزم
و اش ديستانغي، وزادوا لي هذه هي الميزه اللي كاينه في التروازيام تيوريم دي زومورفيزم، زادوا لي حتى كا خصها تكون ديستانغي، يعني اش ديستانغي و كا ديستانغي دون جي. اش ديستانغي دون جي و كا ديستانغي دون جي. دابا هذا اف غادي من جي فيغ جي بريم، فيغ جي بريم. هذا راه اومومورفيزم دو جروب، اومومورفيزم دو جروب. هذا راه اومومورفيزم دو جروب. اف غادي بجي جي بريم، هذا راه اومومورفيزم دو جروب. عندي اش ديستانغي دون جي وعندي كا ديستانغي دون جي. دونك خصنا نهضروا على كونستريكسيون. ما عادش نانونسي التيوريم، نمشي بالطريقه اللي تيمشيو بها، الطريقه اللي تمشي بها العالم، هي انني نحاول ما امكن هنا نيكزيبي اولا نكونستروير اولا نكونستروي تخوازيام تيوريم دي زومورفيزم، نشوفوا كيفاش اننا نيكزيبيوها انطلاقا من هاد المعطيات. هادو هما المعطيات اللي عندي ثلاثه: اومومورفيزم، ديستانغي. فوالا. ان اكزيبي la troisième théorème des isomorphismes à partir du deuxième à partir du deuxième théorème des isomorphismes au premier théorème des isomorphismes. Voilà. دابا هنايا جينا وبقينا تنشوفو تمايا، يعني عندي دو تيب دو كلاس، عندي ان كلاس موديلو اش وعندي ان كلاس موديلو كا. فوالا. Donc, on a deux groupes quotients. On a groupe quotient G quotienté par H, ou on dit G quotienté par K. On dit G. Donc, هنا نذكركم الدياغرام. هضرنا على واحد الدياغرام إلا عقلتيو في الفيديوهات السابقة، هضرنا على واحد الدياغرام. ديك الدياغرام شنو كيحول لي؟ كيحول لي أي إيليمون جي إكس تعطيلو إكس بار، الكلاس ديالو موديلو أش اللي هو سميناه بي أش. هذا هو بي اش. هذا الا بغيتي الا عقلتيه في الفيديو السابق، هذا راه هو اومومورفيزم سورجيكتيف. هذا راه اومومورفيزم سورجيكتيف ني با نيسيسيرمون انجيكتيف. هذا اومومورفيزم سورجيكتيف ني با نيسيسيرمون انجيكتيف، كار الا كان دو كلاس يتساواو ماشي بالضروري ريبريزونطون ديالهم كيتساواو. وهذا راه سي ان اومومورفيزم سورجيكتيف دوني بوغ هذا. حتى هذا راه اومومورفيزم، هذا نسميه بي كا. دابا بي كا دو اكس. اكس فين كاين؟ اكس راه كاين في الجي. شنو تيدير لي بي كا دو اكس؟ راه اكس تعطي لها الكلاس ديالها، ولكن هاد الكلاس تعطي لها الكلاس موديلو كا. ولا جيتي بي اش دو اكس، شنو تعطي لها؟ تعطي لها اكس بار، وهاد الكلاس راه موديلو اش. هاد الكلاس راه موديلو اش، وراه اكس بجوج بهم كاين في الجي اكس، حيت بي اش كتحطني في G quotienté par H. Voilà. Donc j'ai deux applications surjectives canoniquement. يعني naturellement. là صحتها في الفيديوهات السابقة. Donc troisième théorie du zoomorphisme شنو غادي نديرو؟ خصني نشوف لا كوريسبوندونس اللي مهما عندي كوريسبوندونس من هنا ومن هنا، دونك خصني نشوف لا كوريسبوندونس اللي عندي من هنا لهنا. واش نمشي من هنا لهنا ولا نجي من هنا لهنا. دونك بالمنطق راه باين عليه نمشي من هنا لهنا. يعني هذه هي اللي كنت نقول في الفيديو السابق، بقات لي في راسي تنقول ان كلاس موديلو كا تنحولو لان كلاس موديلو اش. ها هو ان كلاس. دابا جيت هنا خديت هذه شنو تدير لي هاد الابليكاسيون اللي غاديه من جي كوسيونتي كا لجي كوسيونتي اش، تتحول لي ان كلاس موديلو كا تتحولو لي لان كلاس موديلو اش. شنو كدير لي هذه نسميها بي، هذه نسميها بي اش، بي اش بار. هذه نسميها بي اش بار، هذه نسميها بي اش بار. دابا بي اش بار هذه كتعطي لي بي اش بار، بي بار اش، بي بار ديال اكس بار موديلو كا. شنو تتساوي لي؟ تتساوي لي هذه بار ديفينيسيون هي بي اش دو اكس. بي اش دو اكس، و بي اش دو اكس راه هو سيتين كلاس موديلو اش. هذا راه سيتين كلاس حيت كاين في الجروب كوسيون. هذا راه سيتين كلاس هذا كلاس موديلو اش. هنا دزت
كلاس موديلو ك للكلاس موديلو اش. هذه باغ ديفينيسيون، يعني هاد بي بار اش تتهز لي واحد الكلاس موديلو ك وكتحطو لي في ان كلاس موديلو اش. هذه هي لا كوريسبوندونس. دونك دابا هنا الا جينا حسبنا الكير، الا بغينا نحسبو الكير ديال بي بار، الكير ديال بي بار اش، شنو هو الكير ديالها؟ شنو هو الكير ديالها؟ الكير ديالها شنو هو؟ هو لونسومبل دي زيكس بار دي كلاس موديلو ك تيل كو بي بار اش دو اكس بار موديلو ك est égal à E bar. est égal à E bar. هاد ال E bar هذا لا كلاس دو او موديلو كوا، حيت او فين كاين؟ الصورة ديالها راه كاينة هنا، دونك يكون كلاس موديلو اش. دونك هذا راه كلاس موديلو اش. وقلنا هذه باغ ديفينيسيون شنو هي؟ هذه هي بي اش دو اكس، حيت قلنا ان كلاس موديلو ك تتحول ان كلاس موديلو اش، هذا هو لا كلاس موديلو اش est égal à او بار. وشنو هي بي اش دو اكس؟ شنو هي بي اش دو اكس؟ هو لونسومبل دي زيكس بار تيل كو، شنو هي بي اش دو اكس؟ هي اكس بار تيل كو اكس بار est égal à او بار. وشنو كنت نقول لكم في الفيديو السابق؟ الا كان اكس بار ايكال او بار، وهاد او بار هو سيتين كلاس موديلو اش وهذا كلاس موديلو اش، دونك غيكون هو لونسومبل دي زيكس بار تيل كو اكس ابارتيان ا اش. هو لونسومبل دي زيكس بار تيل كو اكس ابارتيان ا اش. وشكون هو لونسومبل دي زيكس بار تيل كو اكس ابارتيان ا اش؟ الا كان اكس ابارتيان ا اش الكلاس ديالو شنو تيساوي؟ تيساوي او بار. هذا راه كيساوي او بار. شرحتها لكم حتى هي في واحد الفيديو السابق، ولكن ما فيها باس. إلا كان إكس أبارتيان أ أش سي سورمون سي، ما فيها باس نعاودها، إكس بار إيت إيكال أو بار. إلا جينا نهضرو على إكس بار نعاودها ماشي مشكل، واخا هي راه درتها في الفيديو السابق ولكن نعاودها. إلا هضرت على إكس أبارتيان أ أش، إلا هضرت على إكس بار إيكال، إلا هضرت على إكس بار إيكال أو بار، شنو تعني؟ تعني أن إكس أو موان زان أبارتيان أ أش. دونك هنا يعني إكس أبارتيان أ أش، دونك كان عندي واحد لانكليزيون. عرفتي اللي كانت اكس ابارتيان اش، الا كانت اكس ابارتيان اش راه اكس فوا او موان زان حتى ابارتيان اش، دونك جي ليكيفالونس. دونك الا كان اكس بار ايكال او بار راه اكس ابارتيان اش، دونك الكير دو بي اش بار ايكال est égal à l'ensemble des x bars tel que x appartient à h اللي هو سينغلوتون او بار. وشكون هو السينغلوتون او بار؟ هو اش، راه شرحتها في واحد الفيديو السابق. هذا راه هو اش، سينغلوتون او بار راه هو اش، هو اش. فوالا. دونك هنا لقيت بان الكير دو بي اش بار ايكال اش. لقيت بان الكير ديال بي اش بار ايت ايكال اش. ملي لقيت الكير ديال بي اش بار ايت ايكال اش، غادي نطبق البروميير تيوريم دي زومورفيزم على هاد لي زومورفيزم هادو، باعتبار عندي مثلا نطبقها على هاد الزومورفيزم هذا، هاد الهومومورفيزم ماشي لي زومورفيزم. عندي هذا هومومورفيزم بي كا بي بار كا غاديان جي كوسيونتي بار كا فيغ جي كوسيونتي بار اش. بكل بساطه قلنا الكير ديال ديك بي كا عطانا هو اش، دونك جي هذا هو لونسومبل دو ديبار. Donc G quotienté par K quotienté par G quotienté par K. Le كير شكون هو لو كير؟ l'ensemble des x bar G quotienté par K quotienté par G quotienté. C'est quoi le O bar? C'est l'ensemble des x tel que x bar est égal à E bar, c'est-à-dire x appartient à h. Je suis l'ensemble des x bar tel que x appartient à h. On a x bar égal à E bar, donc vous voyez le E bar. Le كير
انا خصني نوصل لجي كوسيونتي بار اش. انا خرجت لي اش، و جي كوسيونتي بار اش هو لونسومبل دي اكس بار كو اكس ابارتيان. وي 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 وي. دابا هنا هادي نقدروا نشوفوها من واحد الزاويه اخرى، هي لونسومبل دي اكس بار كو اكس ابارتيان اش. نسيت ما قلت لكمش هنا راها سو جروب دو اش. هنا كا سو جروب دو اش عندي كديستانغي دون جي، راه ديستانغي حتى دون اش، راه ديستانغي حتى دون اش. دونك الى شنو هي لونسومبل دي اكس بار كو اكس ابارتيان اش؟ سي لو اش كوسيونتي بار كا، سي لو اش كوسيونتي بار كا. إلا شفتها من هاد الزاوية هذا راه هو فري، هو راه سي لو او بار. إلا شفتها اون طونكو اكس بار ان كلاس موديلو اش، ولكن إلا شفتها اكس بار اون طونكو كلاس موديلو كا غتكون هي جي كوسيون، هي اش كوسيونتي بار كا. دونك هادي سي لو اش كوسيونتي بار كا. هنا راه سي لو اش كوسيونتي بار كا. فوالا هاد او بار هادي إلا اعتبرتو اكس بار ان كلاس موديلو اش، انا نعتبرو هنا ان كلاس موديلو، حيت عندي هنا هي موديلو كا. دونك انا عندي موديلو كا. دونك هاد موديلو هادي راه تري امبورطون. دونك هنا ماشي تعتبرتو موديلو اش عطالي او، باش انا ديك الموديلو راه تنقش عليها هكاك، حيت هي راه كتخربق بنادم الا ما كانش فاهمها مزيان. حيت انا علاش عطات لي او بار هنايا؟ حيت اعتبرتو اون طونكو كلاس موديلو، كلاس موديلو اش. هو لا راه عندي هو سيتي كلاس موديلو كا موديلو كا موديلو كا موديلو كا. دونك الا كان كلاس موديلو كا افيك اكس ابارتيان اش، دونك راه يكون هو اش كوسيونتي بار كا. غادي يكون هذا راه هو اش كوسيونتي بار كا، يكون هو اش كوسيونتي بار كا. هذه هي الفكره. دونك وقلنا الكير دابا هذا هو الكير ديال بي اش بار ايكال اش كوسيونتي بار كا دابخي بروميير تيوريم دو زومورفيزم. عندي هذه ايتيزومورف ا ليماج اللي هي جي كوسيونتي بار اش. هذه راه سيرجيكتيف، هاد بي كا بار راها سيرجيكتيف، راه باينه بار كونستريكسيون، هذه ما فيهاش مشكل. الا خديتي واحد الاكس بار الا كان هو سيتين كلاس موديلو اش راه يمكن لك تلقى النص ديالو اللي هو هذيك ما فيهاش مشكل، هذيك ما فيهاش مشكل. لا سيرجيكسيون اف راها سيرجيكتيف. اومومورفيزم دا باش ندير كلشي سيرجيكتيف افير. علاش سيرجيكتيف؟ باش تكون عندي ليماج، باش تكون عندي ليماج ديال بيكا بي باركا خص تكون هي جي كوسيونتي بار اش باش نطبق البروميير تيوريم دي زومورفيزم. الهضره اللي تنقول راه تري امبورطون، راه ما تنبغيش نكتب كلشي لحقاش الصبور عندي صغيره. هادشي اللي كاين دابا غادي نكون ساليت هذه التروازيام تيوريم دي زومورفيزم ما فيهاش حتى شي مشكل. دونك وقيلا ان شاء الله غادي يكون هذا هو اخر فيديو ديال بالنسبه للطلبه الاسكات اللي عندي معاهم. هذا هو اخر فيديو ان شاء الله، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح. وان شاء الله حتى نتبداو ان شاء الله عاوتاني السيمستر اللي عنده السيمستر 3 واللي عنده السيمستر 5 ان شاء الله ملي تبداوهم عاوتاني انا معاكم ان شاء الله، نخدم معاكم داكشي 5 ديال لانتيغراسيون ديال التوبولوجي ديال الكالكول ديفرونسيال ان شاء الله. واصحاب الاس 3 عاوتاني كذلك، والاس ان شاء الله الا قدرني الله عز وجل، نطلب الله يقدرنا على هذا الحمل هذا. وهذا الفيديو كما قلت لكم هو غادي يكون اخر فيديو غادي نحاول نزيد فيه واحد الريتوشات بساطين ونختم ان شاء الله. دونك هذه troisième théorie du isomorphisme غادي نكونوا سالينا معاها. دابا القضيه اللي بغيت نهضر عليها هي اخر حاجه. شنو هي؟ هي واحد المساله مهمه بزاف. شنو هي؟ مثلا الا جيت هضرت انا على جي كوسيونتي بار جي، شكون هي جي كوسيونتي بار جي؟ شكون هي؟ هنا راه تري امبورطون. جي كوسيونتي بار جي شكون هي؟ الجي راه ديستينكي في راسها منطقيه، راه هي الجي، راه هي الجي. علاش؟ اون اف الا جيت تحسب جي كوسيونتي بار جي شنو تتساوي؟ تتساوي هي لونسومبل دي اكس بار تيل كو اكس ابارتيان جي. ولا كان جي ديستينكي دون جي وعندي هذا هو سو جروب موديلو جي، دونك غادي يكون اكس ابارتيان جي يكون اكس بار ايكال او بار، يعني هي لونسومبل. دونك الا كان اكس ابارتيان جي راه اكس بار ايت ايكال او بار، دونك هي لونسومبل دي اكس بار تيل كو اكس بار ايكال او بار اللي هو السانغلوطون او، هو او بار. l'ensemble des x bar تيل كو x appartient à g يكون هو او بار ماشي جي، تكون هنا هي او بار. جي كوسيونتي بار جي هي او بار، هي لا كلاس ديال ليليمون
نوتر. العكس هو اللي تيساوي الجي. شكون هو اللي تيساوي الجي؟ الا درتكم غادي درتها في واحد الفيديو قديم وقيلا، الله اعلم الا درتها. جي كوسيونتي باغ جي كوسيونتي باغ او باغ ليليمون نوتر، هذه هي اللي كتساوي الجي. هذه كتساوي الجي. اون ايفي عاوتاني هذه راه الاستاذ تيديرها العالم ديال الطلبه ما تيعرفش علاش. اون ايفي علاش؟ الا جيتي تهضر على جي كوسيونتي باغ او هو لونسومبل دي اكس بار tel que quoi? Tel que x, e appartiennent l'ensemble des شنو هو l'ensemble des x بار. دابا الا جينا ناخدو الا خدينا واحد x بار appartiennent g كونسيونتي باغ e. هاد x بار شنو تيساوي؟ هو l'ensemble des y tel que x moins 1 y appartiennent à e. C'est-à-dire x moins 1 y c'est-à-dire x moins 1 y est égal à e. Ou quand x moins 1 y est égal à e, y est égal à x. Il y a l'ensemble des y tel que y est égal à x. و هاد les y فين كاينين في g. Donc c'est le g. Donc هذا راه هو g. Donc x بار راه هو g. هذا هو البروف ديالها. هذه هي المسألة اللي بغيت نهضر عليها هنايا. دابا إلا جيت هادو جوج حويجات مهمين زيدهم على ديك القضيه ديال او بار ايكال اش وديال اكس ابارتيان اش ايكيفالون اكس بار ايكال او بار زيدهم عليهم. وقعت لي واحد المساله بغيت نهضر عليها. الا رجعنا ديك البروميير تيوريم دو زومورفيزم شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا جي، هنا جي بريم وهنا جي كوسيونتي بار كير دو اف. عندي هنا هذا هو اف بار، هذا هو اف بار وهذا سميناه بي، هذا لا سيرجيكسيون كانونيك وهذا هو اف بار. دابا الا جينا هاد المساله نطبقوها، شنو هو الكير ديال اف بار؟ بغيت نعرف انا الكير ديال اف بار شنو هو؟ الكير ديال اف بار هو لونسومبل دي زيكس ابارتيان دي زيكس بار ابارتيان جي كوسيونتي بار كير دو اف tel que f bar de x bar est égal à e bar est égal à e prime l'élément neutre ديال g. f bar de x bar هي f de x, c'est-à-dire f de x est égal à e prime. ولكن f de x égale à e prime يعني x appartient à un quart de f. وشكون هي l'ensemble des x bar؟ إلا كان x appartient à un quart de f يعني x bar شنو تيساوي؟ إلا كان x ينتمي ل h يعني x bar égal à e bar égal à e bar égal à e bar. Donc il y a l'ensemble des x bar tel que x bar est égal à e bar. Donc هذه هي السنجلوطون e bar. هذا الكير دو اف بار. وهذا الكير دو اف بار راه هو الكير دو اف كونسيونتي الكير دو اف. إلا جيتي الكير دو اف بار، إلا جيتي تحسب الكير دو اف كونسيونتي بار الكير دو اف شنو هو؟ هو لونسومبل دي اكس بار تيل كو اكس، ماشي ما نديروش حنا هادي، ما نديروها لاش هكا. إلا جيتي تحسب الكير دو اف كونسيونتي بار الكير دو اف، إلا جيتي تحسب الكير دو اف كونسيونتي بار كير دو اف. دابا الا جينا خدينا اكس ابارتيان اكس بار ابارتيان لهنايا، الا خدينا اكس بار كاين هنا اكس بار شنو تيساوي؟ اكس بار شنو تيساوي؟ تيساوي هو لونسومبل دي زيكغيك تيل كو دي زيكغيك ابارتيان لكير دو اف تيل كو اكس موان 1 ايكغيك ابارتيان لكير دو اف. هادي هي حيت tel que x moins 1 يعني y appartient à un quart de f. Il y a l'ensemble des y tel que y appartient à un quart de f. وشنو هي l'ensemble des y tel que y إلا كان y appartient à un quart de f c'est-à-dire y إلا كان y appartient à un quart de f c'est-à-dire f de y est égal إلا كان y appartient à un quart de f c'est-à-dire f de y égal à e prime. وشنو هي دابا هذا هو لا كلاس وي وهذا الا عقلتيه في اون جينيرال درت لكم قبيله قلت لكم جي كوسيونتي باغ جي بلا نضيعوا الوقت فيها راه منطقه قبيلات. قلت لكم بان هذا نعتبروا لكم جي كوسيونتي باغ جي راه هي جي كوسيونتي باغ جي راه هي سانغلوطون او بار راه شرحتها لكم. دونك الكير دو اف بار في بروميير تيوريم دو زومورفيزم راه هو الكير دو اف كوسيونتي باغ كير دو اف. هادشي اللي كاين. غادي نكون ساليت الخدمه مع صحاب سوميستا 4 ستريكتير الجيري. كنتمنى
تكونوا استفدتوا من هاد الفيديوهات اللي درت معكم، وبالتوفيق والنجاح. وكما تنقول لكم ديما، خدموا بشويه عليكم، ما تستريساوش، والانسان ما يعقدش الامور، حيت انا تنلاحظ المجتمع كامل، ماشي غير الطلبه، المجتمع المغربي كامل، المجتمعات العربيه تيعقدوا الامور. وهذا هو علاش تصيبهم ديما معكلين وديما تيسقطوا وتيوقعوا لهم المشاكل، حيت حنا تنعقدوا الامور. حنا الطبيعه ديالنا، البيئه فاش خلقنا تنعقدوا الامور. بحال دابا مثلا جيت تشوف الصينيين، تصيبهم غاديين بواحد الشكل بواحد الوتيره، شوف تبارك الله فيهم واصلين، ولكن هما الا جيت تناقش معاه تصيب عنده واحد النظره بسيطه للحياه. دونك هذه هي المساله ديال الانسان، خصو يتبناها كفلسفه وجوديه يخدم عليها، هو انه يخدم على راسو، انه تكون عنده نظره بسيطه، تكون عنده نظره بسيطه للحياه. فوالا هذه هي المساله اللي كاينه، وبون كوراج، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.